السلام عليكم. هنتكلم النهارده عن موضوع ممكن نكون شفناه على نفسنا كتير جدا، وهو ألم في الفك. هو مبدئيا ايه المشكله اللي ممكن تحصل هنا اصلا من الاساس؟ في حاجه اسمها المانديبيولار او الفك، وده الجزء اللي تحت اللي هو بيتحرك، بينزل ويطلع، وفي جزء او جمجمه نفسها، جزء في الجمجمه من الجنب اسمه التمبورال بون. الالتقاء اللي ما بين التمبورال بون والفك بيعمل لي هنا جوينت او مفصل اسمه تمبرو مانديبيولار جوينت. المفصل ده احيانا بيحصل فيه الام كتير جدا لاسباب كتير جدا. هنتكلم ان شاء الله النهارده عن الاعراض وعن الاسباب والعلاج والتمارين اللي تقدر تعملها باذن الله في البيت علشان تقلل لك الموضوع بشكل كبير جدا. معاك دكتور احمد الشامي، دكتور علاج طبيعي، وهنا في القناه بنقدم 3 محتويات: محتوى طبي عن العلاج الطبيعي، محتوى رياضي عن كره القدم، اهلي والزمالك وفي نهائي افريقيا وشكل في موت داخلين عليه، محتوى عن التغذيه العلاجيه. ولو انت اول مره تشوفنا وقف دلوقتي وانزل اعمل لايك، لازم تعمل لايك. اللايك هو بمثابه الدعم الحقيقي اللي انت بتقدر تقدمه للمحتوى. كل ما عدد اللايكات زاد كل ما القناه بدات تظهر لعدد اكبر من المشتركين. ولو انت مش مشترك انزل اشترك في القناه وفعل الجرس عشان توصلك الفيديوهات اللي بنعملها باذن الله على مدار الموسم. طيب اتكلمنا عن الفك وعرفنا ايه الفرق اصلا ما بين الفك وما بين الجمجمه وان اتصالهم مع بعض بيعمل لي مفصل. حلو. طيب ايه اعراض اضطرابات الفك؟ اولا الم في الفك نفسه، انت حاسس بالم، والم لما تضغط على مكانه، لما تضغط هنا بتبدا تحس بالم. الم في الاذن او حوالين الاذن، ودانك نفسها حاسس ان فيها الم او حوالينها في الم. وجع في الوجه او وشك نفسه حاسس بيه بألم. ولازم هنا ناخد بالنا عشان نفرق ما بين العصب السابع وما بين الألم ده او ما بين اضطرابات الفك. عملنا حلقة كاملة عن اضطرابات العصب السابع والتمارين اللي تقدر تعملها علشان تحسن الموضوع او تعالجه بشكل كبير. حتى ممكن تحس بصداع، وبرضه عملنا سلسله كامله عن الصداع وانواعه، وعملنا حلقه منفرده خاصه عن الصداع النصفي، خاصه وان هو مشهور عند ناس كتير. صعوبه في المضغ، لما بتيجي تاكل حاجه، بتاكل لبانه، بتاكل اي حاجه، بتبدا تحس بوجع، مش عارف اجز او اضغط على اسناني. احيانا مش دايما بتسمع صوت كليك او البوب او صوت الطرقعه لما تيجي تفتح بقك او تقفله زياده عن اللازم، سواء بتفتح او بتقفل بتبدا تحس بصوت بوب كده صغير ما بين الفك اثناء الحركه. طيب دي الاعراض. بالنسبه للاسباب، الفكره من الاساس ان المفصل ده مفصل بيسمح بوجود حركه لانه بيقفل البق ويفتح البق. خلاص تمام. طب وزي ما اتفقنا دايما ان ما بين اي عظمتين لو اتعاملوا مع بعض بشكل مباشر يبدا يحصل تآكل ما بينهم، وده اللي كان سبب في خشونه الركبه او خشونه المفاصل، اي خشونه، ان العظمتين بداوا يتعاملوا مع بعض بشكل مباشر. فربنا خالق لي غضاريف او كارتليج ما بين العظم وبعضه علشان يمنع التآكل ده، بالاضافه ان بيبقى فيه جزء ككشن او شوك ابزوربشن او امتصاص للصدمات اللي موجوده، يعني لو نطيت من حته عاليه وخلافه. طب هي موجوده هنا؟ موجوده في الجسم كله الغضاريف دي ما بين العظم عشان يمنع التآكل. طيب لو انا عندي خشونه او التهاب ممكن يعمل لي تآكل. عندي روماتويد او امراض مناعيه زي الروماتويد ارثرايتس تعمل لي تآكل. لكمه مثلا او خناقه او حاجه، انا في خناقه وراح حد مديني لكمه في وشي هنا مثلا في الحته دي، ممكن تعمل لي المشكله دي، تعمل لي تآكل في المشكله دي وتعمل لي الم بعد كده. الناس اللي بتجز على اسنانها باستمرار او البروكسيزم زي ما بيتقال عنهم، ودي الناس اللي بتجز قوي بتضغط لدرجه ان حرفيا السنان بتطحن، السنان بتتاكل بشكل كبير جدا. او المال اوكلوجن، بمعنى اخر ان السنان نفسها بتاعت البق مش مترتبه بشكل كويس. المال اوكلوجن ليه 6 انواع، ممكن يكون في متفرقه عن بعضها، ممكن تكون السنان اللي فوق مقدمه شويه او السنان اللي فوق راجعه لورا واللي تحت هي اللي مقدمه. فالمال اوكلوجن بشكل عام ليه انواع كتير، ممكن يسبب لي الام في الفك. احيانا تقويم الاسنان كمان، الناس اللي بتلبس تقويم اسنان احيانا بيسبب لها الم. الاوفر يوز، ايه الاوفر يوز؟ او الاستخدام المفرط. طب انا هستخدم مفرط في ايه؟ مثلا بتاكل لبان باستمرار يوميا، كل يوم متعود انك بتاكل لبان اطول مده ممكنه، بالتالي بقك بيفتح ويقفل فتره طويله جدا، وبالتالي وارد جدا ان يحصل لك اضطرابات فك. طيب زي ما اتكلمنا دايما كل ما نقول الاسباب نخش على حاجه اسمها الريسك فاكتور او عوامل الخطر. هي مش اسباب ولكنها عوامل وجودها بيزيد من احتماليه الاصابه. مشاكل في عضلات الرقبه او النيك ماسل، فالناس اللي بتشتكي من الام في الرقبه ممكن مع الوقت يحصل لها الام في الفك. تاني عملنا حلقه كامله عن 3 تمارين مهمين جدا لالام الرقبه، يعني ممتازين بصراحه، ممكن تشوفهم ترجع لها برده في نفس الاي، شوفهم يفرقوا معاك جدا. الستات ما بين سن 18 ل 44 سنه، وطبعا كده قلنا الامراض المناعيه زي الروماتويد ارثرايتس وخلافه، الامراض اللي بتبقى فيها التهابات روماتيزميه، او لو الموضوع وراثي، فمثلا لو والدك او والدتك كان عندهم الام في الفك وانت جالك ممكن يكون وراثي، يعني ده ناتج، يعني مش سبب رئيسي ولكنه ريسك فاكتور، حاجه بتزود من احتماليه الاصابه.
طيب بالنسبه للتشخيص، عاده الدكتور بيسالك شويه اسئله يعرف كده انت الا الم فين مش عارف ايه، طب افتح بقك واقفل بقك ويبدا يتابع الحركات، ولو حس ان في مشكله ممكن يبعتك تعمل اشعه سينيه او اكس راي على السنان، وده عاده بيكون دكتور الاسنان هو بيشوفها عشان يبدا يحدد المشكله فين ويبدا يعالجها، او يبدا يلجا لاشعه مقطعيه بعد كده كمان. جزء ميديكال شويه خاص للدكاتره يهتم قوي بان احيانا بيحصل ميس دايجنوز ما بين اضطرابات الفك وحاجات ثانيه زي الانفلاميشن اللي بيحصل في الترايجيمينال نيرف، العصب الخامس لو حصل فيه التهاب بتحس شويه من الاعراض بتاعت ان في الم في الوش، فممكن تتلخبط ما بينها وما بين اضطرابات الفك، فلازم اخد بالي قوي كدكتور ان انا استبعد النقطه دي. تورم في الغدد الليمفاويه برضه ناخد بالنا منها، او النيك بين يعني في الام في عضلات الرقبه اصلا، فلازم قوي استبعد الحاجات دي الاول، اعالج النقطه دي الاول، وبعدين تبدا تبص على الفك من الاساس، ما تروحش باتجاه واحد بس وتسيب المشكله، يعني بص في كذا نقطه. ده جزء ميديكال خليه على جنب. طيب بالنسبه للعلاج، زي ما بنقسم العلاج دايما علاج بالادويه وعلاج بدون ادويه وشويه تمارين كده لذيذه هتفيدك في البيت بشكل كبير جدا باذن الله. العلاج اللي بالادويه الاول بتاخد مسكن وباسط للعضلات، المسكن بتاخده في الاول ومضاد للالتهابات علشان يقلل الموضوع. طيب لو الموضوع ما بيقلش بيبدا الدكتور يزود لك الجرعه، ما بتاخدش من مزاجك، لازم تحت اشراف طبيب. وبتاخد باسط للعضلات او مصر ريلاكسنت علشان يريح العضلات، خاصه عضلات الجوع وعضلات الفك، لان احيانا بتكون شاده قوي فممكن تعمل لك الم، فانت بتاخد باسط للعضلات علشان يريح. طيب العلاج بدون ادويه، قلنا اشهر حاجه الدنتال جارد، الحاجه اللي بتتلبس في السنان زي بتاعه الملاكمه، فايدتها ان هي تمتص الصدمات لما تيجي تجز على اسنانك تكون لابس الدنتال جارد، مهمه جدا حتى اثناء النوم. الناس اللي بتجز وهي نايمه، خد بالك كان في حلقه في الصداع ناس بتجز وهي نايمه برضه، يعني ممكن يكون عنده صداع يجز وهو نايم، يصحى يحصل له مشكله في الفك، تعالج انت مشكله الفك يرجع يجز، ترجع المشكله تاني، فبالتالي المشكله سيكونس او مترتبه على بعضها. عالج الاساس مش هيبقى فيه تكمله للمشكله تاني باذن الله. كل الاكل بالراحه، امضغ الاكل بالراحه، ما تاكلش حاجات صلبه تستدعي انك تحرك فكك كتير او تضغط او تجز باسنانك. حط تلج على المنطقه اللي فيها الم، عندي هنا وعندي هنا فيهم الم الاثنين، لا عندي في حته واحده، بتبدا تجيب حته تلج وتحطها لمده 20 دقيقه. 20 دقيقه متواصل؟ لا طبعا، اتكلمنا ان التلج ما بنحطوش بشكل متواصل، لان لو حطيناه لمده معينه لفتره طويله بيبدا يعمل لي حاجه اسمها حرق تلج. ايوه التلج بيحرقك. طيب اعمله ازاي؟ بعمله لمده تلت ساعه صح، ولكن بيكون فترات 4 دقائق مثلا، زي ما بعمل مساج مثلا وبريح دقيقه، او 3 دقائق وبريح دقيقتين، 3 دقائق وبريح دقيقتين، 3 دقائق وبريح دقيقتين، فعلى مدار 4 مرات يبقى انا كده قفلت ال 20 دقيقه باذن الله، هتقلل لك الالم بشكل كبير. طيب بالنسبه للتمارين، التمرين الاولاني لازم اخد بالي قوي ان انا هنا بتعامل على الفك بالكف، بنقلش حرفين على كسنان. طيب ازاي؟ انا عندي كف ايدي من الامام، كف الايد، انا كف ايدي بحاول اضغط على الجزء ده من هنا، بزق لجوه. اهم حاجه لازم اخد بالي ان انا بقي ما يبقاش رامي هنا او رامي الناحيه الثانيه، انا بقي او الفك ده مش رايح الناحيه دي او رايح الناحيه دي، السنان قصاد بعضهم بالظبط، انا وشي مستقيم وببدا اضغط بايدي من هنا لجوه في الاتجاه ده. ركز الضغطه فين، يبقى انا كده ثبت لمده 5 ثواني. بعمل الموضوع ده من 3 ل 5 مرات، في المره الواحده 5 ثواني. طيب انا الحته دي اللي وجعاني اعمل على دي، انت بتعمل على الناحيتين، ما تعملش على جنب واحد ابدا، انت بتعمل على الجنب ده زي ما بتشتغل على الجنب ده، انت بتشتغل على الجنبين مع بعض. بالنسبه لتاني تمرين، لازم باخد بالي ان انا بفتح بقي، مش بفتحه للاخر، وببدا احط ايديا وابدا احطها من جوه واشد. نقطة مهمة جدا انك مش بتاخد استريتش او مش بتفتح بقك على الاخر، الغرض مش ان انا افتح بقي، لا الغرض انت بقك ما اتفتحش بنسبة كبيرة، ركز ان بقك ما اتفتحش للاخر واتفتح بجزء صغير، وبتعمل سسدنت استريتش او بتعمل استريتش او بتشد بقوة بسيطة شوية بنص قوتك علشان تحافظ على الرينج اللي موجود بالشكل ده لمدة 5 ثواني. تالت تمرين بكف ايدك زي ما احنا قلنا برضو، بتبدا تضغط على الحته دي عند التشين عندك، وبعيد نفس الجمله اللي انا قلتها في التمرين الاولاني ان البق مستقيم ما يبقاش رامي كده ولا رامي كده، وبتبدا من الحته دي وبتضغط لورا. بعمل التمرين 5 ثواني، يبقى نثبت القاعده، الثلاث تمارين بعمل الجزء الواحد منهم 5 ثواني، طبعا من 3 ل 5 مرات. وبنعيد برضو ان التمرين الاولاني بيتعمل على الجنبين مش على جنب واحد بس. الجراحه، لو عملت علاج طبيعي ورحت لدكتور الاسنان وعملت كل حاجه وما زالت المشكله ما اتحلتش، او دكتور الجراحه كان ليه راي تاني في منطقه معينه، يستحسن انت بتلجا للجراحه اخر حل بعد ما نكون مشينا بالخطوات دي كلها.
نهاية لو وصلت لحد هنا ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناة. كان معاك دكتور احمد الشامي، وما تنساش تدعمني باللايك والكومنت تحت هو بمثابة الدعم اللي انت بتقدر تقدمه لي. بس كده، سلام عليكم.